السلام عليكم بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا la vidéo. هذا اليوم فيديو جديد، غنخليكم الماما تشرح لكم. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد عليه الف صلاة وسلام. ان شاء الله باذن الله اليوم غنديروا السردين كفته كما كتشوفوا. ان شاء الله، بسم الله، نديرو في ال hachoir بعد ما غسلناه مزيان، درنا فيه شوية الخل، شوية تاع عصير الحامض. درنا لها بصله، ثومه، نديرو قزبر ومعدنوس، معلقه ديال السكينجبير، تحميره، شوية خرقوم عود مطحون على اليد، شوية قزبر يابس، وشوية بزار، شوية كمون، شوية ملح، حيت مازال غادي نديرو العطريه طنجره ال hachoir. هو البنات بعد ما طحن ها تيبان. هانتوما البنات راه درنا الزيت هنايا، غادي ندير ان شاء الله البصله مشلضه، شحار، وفلفله. هانتوما البنات حتى هي غادي نشحروهم مزيان. هانتوما معانا صافي، نرجعو معاكم. هانتوما البنات هنا درت كواور تيبان تيبان لهم البنات. ايوا يا المشاهدين، يا المشاهدين، تنديرو كيعجبو بالروز، تنديرو السريدينه، واللي كتعجبو الكفتة بالروز يدير فيها الروز والهريسه الحار والحامض مصير والزيتون، واحد كي كيبغي الطيبة ديالو. ها نتوما تبارك الله ما شاء الله. ها نتوما البنات هي بعد ما تشحرات البصله مع الفلفله شي يبان لكم. غادي نديرو ان شاء الله العطريه بحال في الاول، تحميره غبرة، وخرقوم بلدي. شوية بزار، شوية سكينجبير، شوية ملحة على حسب الذوق. هانتوما البنات الملحة كما قلنا على حسب الذوق، ياك نحركوها هكا مزيان تدخل في العطريه مع بعضياتها. واللي كيبغي الهريسه كما قلت لكم البنات يديرها، وشوية ديال الحامض. اللي كيبغي الروز في الكفتة يديرها، ها كتجي حتى هي مزيانه. ونديرو مطيشه مركزه، هانتوما البنات. وغنسقيها شوية بالماء طايب، قياس اللي غطيب فيه الكفتة. بينا وجده شتيو البنات. ودابا غادي نرميو الكفتة صافي هذا ما كان. وغنديرو طنجره طايب وبالصحه والراحة البنات. وغندير شوية زيت البلدية وبالصحه والراحة البنات. وإلى فيديو الجاي ان شاء الله. يلا تهلاو في راسكم البنات.